البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في فيديو جديد. مهم كي جاني التيشيرت؟ والله الا عجبني، زوين، عجبني. المهم اليوم هذا الفيديو هو غادي يكون spécial. هذا الفيديو غادي يكون من احسن الفيديوهات اللي عندي، اللي صورت معاكم تقريبا يمكن شي 6 ديال الفيديوهات او 7، ما عرفتش. هذا يكون احسن فيديو. غتقول لي علاش احسن فيديو؟ اليوم كما قلت لكم في الفيديوهات الاولين، قلت لكم غادي يجي واحد الانسان عزيز عليا، والصديقه ولا من العائلة ولا. مهم اليوم ان شاء الله غادي يجي، وهادشي علاش هاد النهار هو زوين و spécial بالنسبة ليا. المهم اليوم غادي نوجد معكم راسي وغادي ان شاء الله المهم داكشي يكون زوين. المهم انا هاد الفيديو ما غاديش نقول لكم التفاصيل كاملة. المهم اول حاجة انايا غادي نحيد الشعر من وجهي، حيت تقريبا شحال ما عرفتش شهرين يمكن ما حيدتوش، كنحيد غير هنايا غير الدوري. اول حاجة غادي انايا، نتوما اللي بغيتو ممكن ديروا كريم، انا ما عنديش بصراحة كريم، عندي واني في غير شوية ما بغيتش. المهم هادو عندي، غادي ندير هادو ديال فيتامين سي، واني ما غاديش نخرج بهم الشمس، غادي غير نحيد الشعر ومن بعد غادي نغسل وجهي، ومن بعد غادي ندير هاد الماسك هذا كيرطب ديال l'aloe vera يمكن، يمكن ايه. ايوا هادشي اللي كاين. المهم اول حاجة غادي ندير هادي، مازال ما غاديش نقول لكم شكون اللي جاي عندي، نخليكم حتى لاخر فيديو ان شاء الله. المهم نخليكم هنايا سالي نحيد ونرجع لكم. البنات انا راني غسلت وجهي، حيدت الشعر، دابا غادي ندير هاد الماسك. اوه فين هو وجهي وفين هما عينيا؟ هما عينيا. المهم نديرو ونرجع لكم. البنات انا راني درتو، غادي نمشي نرتاح واحد ربع ساعة ومن بعد غادي نوصلو. البنات تصدموا ياك، تقولوا كيف كانت في الاول وكيف رجعت من بعد ما درت المكياج. المهم انا كنت بغيت نشارك معكم الطريقة ديال المكياج ونختاروا اللبس مع بعضياتنا داكشي. المشكلة الضيف اللي جاي وصل، وانا كيتحاب لي غادي يجي في transport ديال الناس كامل اللي غادي يجوا فيه، كيتعطل تقريبا شي 2 سوايع ونص ل 3 سوايع. عيط لي قال لي لا راه اجرت سيارة وانا جاي بسيارة خاصة، يعني تقريبا ساعة ونص يكون في الدار ولا اقل، تقريبا شي ساعة. عرفتي، ومع كنت باقا ما وجدتش بزاف د الحوايج، صافي بالزربه حيدت هذاك الماسك من وجهي، كنت هازه زرابي فرشتهم، كان الصباح دوشت وشعري ما نشفتوش. المهم بالزربه كنت بغيت نصور معكم الطريقة ديال المكياج ديالي، وشنو هو المكياج اللي كندير، وشنو هو المكياج المفضل عندي، وشنو هو الماركات اللي كندير، ويعني dommage. المهم انا صوبت شعري شوية، المهم ما درتش ليه شي شوية، سرحته غير شوية بالبريسه، ودرت من هنايا bouclé ومن هنا. المهم قضية الحالة، لبست هاد الكسوة في الكحل، كنت غادي نلبس كسوه في الخضر، ويني ممكن حيت دابا حاليا الجو مازال شوية سخون، في الليل كيتحرك الريح، ممكن نلبسها في الليل صافي. ودرت هاد les boucles، وغادي ندير ال bracelet ديالي ديك ديال اليد اللي كنت كتشوفوني دايرها ديما، واحد اللي فيها شي خيط وجريته بحال هاك وتحلات، وانا ما عرفتش راه تحلات، غير بالك كنغسل في يديا يتبان لي محلولة. الحمد لله اللي ما طاحتش ليا في الزنقة ومشات فلوسها حلال. والله كتكوني شحال شاريه ضاربه عليها تماره كتكون فلوسها حلال. المهم غادي نسد هاد. صافي سديتو. صافي دابا غادي نعطر الدار وغادي نمشي نوجد الطبيله ونوريكم شنو وجدت، يعني المقبلات اللي وجدت. المهم نوجد الطبيله مع بعضياتنا وصافي. المهم انا راني بدلت les زور، درت هاد البيضين وهاد المعطر واعر، هذا خطير، عرفتي فن الريحة ديالو زوينة بزاف. المهم نرشها في الحمام. المهم البنات انا رقدت اللحم ديالي، غادي ندير فيلي وغادي ندير معاه الخضرة، غادي ندخلها للفران. هادشي اللي غادي ندير. المهم دابا ندخلها للفران. اللحم ديالي غادي حتى هو وجدته، وهادشي راني وجدت البارح بالليل شحال من حاجة ومازال ما كملت، مازال خصني نصاوب واحد اني نازيك، وبغيت نصاوب هذا هذيك شلاضه ديال المغرب ديال فلفله مشوية ومطيشه. المهم فلفله شويتها البارح دابا، وبقى لي سلطة فواكه. دابا غادي نوجد الطبلة. المهم البنات هاد الطباصل هادو البلاصة اللي وريتكم ونفس الماركة ديال المعطر الجو، واش كتشوفوا هادو كنشراهم راجلي ما كنتش معاه. بصراحة عندهم موديلات واعرين، عندهم شي حاجة طوب، واخا شوية غاليين زوينين. هادو كنخداهم تقريبا فيهم 12 من هادو كبار و12 هادو صغار moyen، وكاينين 12 من هادو، وكاينين واحد الطباصل صغار هما غارقين، يا بغيتي تشربي فيهم الشوربة او شي حاجة. المهم 12 تقريبا خداهم في هذاك الوقت، خداهم ب 1000 دولار. دابا ما عرفتش شحال، دابا بصراحة كلشي تزاد، والله كلشي تزاد. المهم انا وجدت الطبلة ورجع لكم. المهم البنات انا وجدت الطبلة ديالي قديتها وصوت المقبلات اللي خاصني نصوب. دابا غادي نصوب سلطة فواكه. شوفوا هذا الموز قلبت عليه حتى عييت ما لقيتوش، وجبت هذا ما عجبنيش، ومشيت جبت هاد الجنويه الكبيرة، استغفر الله العظيم. وشوفوا دابا لقيتو حاطه في الشبكة، والمشكلة الشبكة قدامي، عرفتي كنقلب. المهم دابا غادي نصاوب سلطة فواكه. نجبد هاد الكيسان غادي نديرهم في هذا، غادي نقادهم في هذا. البنات الله حطيت باش نصاوب سلطة فواكه الصونيت كاين. المهم دابا غادي نوريكم شكون اللي جاي عندي، نستقبلوه كاملين. يلا شكون؟ شكون اللي جا عندي؟ مرحبا مرحبا بيك. الصباط يتحط في الباب، شوف تحط في الباب. اهلا وسهلا. شلونك حبيبي؟ والله الحمد لله على السلامة. كصور على السلامة. والله الحمد لله. وانت كيفك؟ شو اخبارك؟ عمرو عكر. سناني عمرو عكر. وانت كيفك؟ شو اخبارك؟ كيف الصحة؟ كلشي تمام؟ الحمد لله. سلم على الناس. السلام عليكم، كيفكم؟ اليوم كانت رحلة مشوقة وحلوة، وبنفس الوقت اريد بس اوصل حتى اشوف حبيبتي وزوجتي الغالية وشفتها. ايوا شنو نقول لكم، خيركم في داركم. المهم دابا حنا غادي نتغداو وتلاقاو مرة اخرى بعدين بعدين نتلاقاو بعدين. دوق دوق البطاطا. داكشي خرافي. عاشت ايدك. الله يعطيك داكشي الصحة. لذيذ. كلش لذيذ. يلا خذ اللحم. حنا كنبداو باللحم هو الاول. صحيح. نعم. لذيذة. لذيذة. هي اللي عجباتك عند حفيظة. قلتي لي عجبتني، كانت صوباتها لي اختي. كانت طيبة بزاف. قلتي لي عجباتني، قررت نديرها لك. الله يخليها إلي. جديدة. طيب. تلاقاو فيديو جاية. المرة الجاية. المرة الجاية. البنات بعد ما تغدينا، المهم نتوما راكم عرفتوا شكون اللي جا عندي واللي من دايرة هاد surprise اليوم. اليوم هو عيد ميلاد، ماشي اليوم، هو هاد الشهر عيد ميلاد ماجد. انا حيت هو غادي يسافر قبل الوقت ديالو، قررت اليوم ندير ليه عيد ميلاد. المهم نديرو حليوه ونضحكوا بيناتنا ونجمعوا. المهم كنبغي نقول ليه العقبة ل100 سنة، كنقول ليه يا رب يخليك لي، ويا رب هلا يحرم لي منك وهلا يحرمك مني. وبصراحة زعما هاد الهضرة ماشي كنقولها حيت انا في الفيديو، لا والله انسان طيب بزاف. كنقول ليه شكرا بزاف وشكرا على اي حاجة درتيها على قبلي، ووقف معايا في شي حوايج، يعني هادوك الحوايج ممكن موك اختك اللي توقف معاك، هو وقف معايا. وكنبغي نقول ليه يا ربي خليك لي وطول لي في العمر وخلي لك صحيحتك يا ربي، وعيد ميلاد سعيد ويدخل عليك بالصحة والعافية وباش ما كتمنى يا رب. المهم هذه هي الحلوة ديالو. المهم انا شريت حليوه صغيرة درت فيها 3 شميعات، ما درتش داك البالونات وداك الشيء حيت بصراحة مشيت للميغروس ما لقيتش داك الشيء، صافي لقيت غير شميعات شفتهم. وهادشي اللي كاين. دابا انا نشعلهم وغادي نعيط عليه. نشعل الشمع. بصراحة عجبو الماكلة بزاف، اول مرة غادي نوجد الطبلة بحال هكا. كل تحرقت والله يا البنات، كل تحرق. المهم هذه هي الحليوه ديالنا. دابا غادي نعيط عليه. نعم. سنة حلوة يا جميل. شلون جبالك؟ كل عام وانت بألف خير. شكرا حبيبتي. واخا درتو لك قبل تقريبا 2 سيمانات، ما كاينش فرق بزاف. شو تسوي على اجازتي اني؟ ايه كنبغي نقول لك كل عام وانت بألف خير. شكرا حبيبتي. وكل سنة وانت سعيد حبيبي. ويا ربي يطول ليا في العمر ويخليك لي، يعطيك الصحة ويخليك تاج فوق راسي يا ربي. هادشي ماشي مجاملة، يعني والله كنقول لك من قلبي انت انسان طيب بزاف حبيبتي. كنقول لك يا ربي يخليك لي تاج فوق الراس حبيبتي. انت القلب والريه والناس كلها عارية. افديك عيوني والله. انت هنا يا الروح يا افديك حبيبي افديك. برافو البنات. والله الشمع طفاه هو يرجع شعل بوحدو، قلت ليه اجي نطفيو انا وياك. المهم سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا مجودي. Happy birthday to you. عندي أمنية أنا. شو هي؟ أريد كل سنة تكونين معي تسوي لي إن شاء الله يا رب. علاش لا؟ إن شاء الله يا رب. حبيبة قلبي شكرا لك بزاف، الله يعطيك الصحة. آمين. اليوم كان اليوم كله رائع، من شفتك كي جاك الأكل؟ يجنن، زوين بزاف حبيبي يعطيك الصحة. كي جاتك الخضرة والترتيبات. فشي روعه روعه. تستاهل والله. فعلا يعني اولا حبيبه، اثنين زوجه، ثلاثة ام بيت مضبوطة، يعني شيء مرتب. الذوق والاكل والطعم، الاكل كثير كان طيب حبيبه قلبي. سويت له الفيلي، قال لي والله هذا تبع الشيف اللي معروف، شنو مشهورين اللي chef cuisinier، اللي طباخ يعني. اي تبع مطعم يعني الشيء الطعم تبعه والطريقة الشوي تبعه والوسط بحال هكا غوز، يعملوه بالمانيا بهالطريقة، يعني فعلا يعملوه بالطريقة اللي سويتيها اليوم يعني. تسلمي لي يا الغالي، شكرا لك كثير. المهم عجبك الاكل؟ كل مرة تقول لي ما شفت من يدك شيء. هاي اول مرة. اي صحيح والله العظيم، اول كان طيب ليك ويني. لا كان ما عندنا وقت، نكون طالعين، نجي فترة قصيرة اني فنطلع ناكل برا. دابا راه حيت انا كاينه في الدار، حيت انا كاينه في الدار كون جينا بجوجنا كنا غادي ناكلو برا. وحتى في المغرب صراحة من غير الصراحة اختي كتعرض عليه، كدير ليه، كتسمع حفيظة طبعا. لا حفيظة كانت اكثر من مرة عزمتني، واكلها ما شاء الله. يعني مرة واحدة حفيظة اشتهيت اكله سوت ليها اول ما جيت سوت لي اياها. يعني الحمد لله اللي دخلت عند هيك عائلة، يعني احبكم بزاف فعلا، احبكم يعني. تستاهلي والله حبيبه قلبي انت. يا ربي يخليك لي. طلب امنية باش انا نقول امنية وانت تقول امنية. يلا يلا تمام ان شاء الله. يا ربي ان شاء الله. هتشتغل. صاحب عيد الميلاد لازم ياكل الاول. قول لي رايك على الحلوة والزوينه ولا لا؟ انا بصراحة ما كتعجبنيش الحلوة ديال الاتراك، ما عرفتش علاش كيجيني فيها الكيك بزاف. لا طيبة. جوز الهند كثير طيبة. طيبة، خديتها من 101. طيبة والله، طيبة صدق طيبة يعني. اليوم ما فيه ريجيم. شفتوا الدلال؟ اليوم ما كاينش ريجيم. بس انا اوكلها. والله فينا خدينا من يوزبير. هاي من يوزبير والله. طيبة كثير طيبة. أحلى من تبع المحلات. تستاهل هاي الحبيبة، واحد يدللها ويوكلها ويداريها ويحبها. شكرا. لكل رجل عظيم، وراء كل رجل عظيم امرأة، وهاي المرأة العظيمة اللي راح توقف الله بسندي وظهري. ايه ان شاء الله يا رب تسندني يا رب، يطول لي في العمر يا والله. تسلمين. بعض المرات مع داري شي حوايج على قبلي كنقول يا رب، والله كنكون مع راسي كنقول يا رب يطول لي في العمر ويعطيني الصحة ونعوض لك غير شوية داكشي اللي درتيه على قبلي. حبيبه قلبي. والله العظيم ما سويت شيء لان حبيتك يعني. تستاهلين، تستاهلين اكثر والله. يا ربي يخليك، شكرا بزاف. دابا جا وقت الهدايا، نشوفوا واش يعجبوك الهدايا ولا لا. ان شاء الله يعجبوك يا رب. اكيد ان شاء الله، وان شاء الله يجيو داكشي يكون طاي ديالك. ان شاء الله. شكرا الحبيبة الغالية. اي ما راح تفتح. ما فتحت؟ واو اوف. قول والله، شوفها ما تكذبش يعني زوين زوين. اللون يجنن، خطير. واو واو واو، واعر بصحتك، صدق يجنن اللون هذا. انت قلتي لي ما كيعجبوكش الخطوطه على العرض. لا اللي يرغموا لي قبل ما كان يرغم لي لانه انا كنت. لا حبيبي تجنن حبيبي، شكرا لك حبيبي. يلا. غنشوف. والله هو راه مازال ما شافهمش، راه يعني داكشي مباشره. حبيبي حبيبة القلب، الله. الله. واو واو واو. غنشوف. صورتي تجنن حبيبي. شتي هذاك اللعبة من كتوقف. حبيبي مشكورة بزاف. لا لازم ابوسك حبيبي. قول والله. حبيبي تجنن هذه الصورة. الله عجباتك. شكرا لك. واعرة، خطيرة. لا لازم. تستاهل والله العظيم. لا لازم ابوسك حبيبي، شكرا لك. خطيرة. جنن جنن. العيون يما يما فديك، اني يا فديك. شو ذا العيون. حبيبة قلبي. واعرة. صدق تجنن. وكي جاك الكادر ديالها؟ روعة العلاقة حبيبي. واعر وال qualité خطير. حبيبي انا ما اقدر، لازم اغير لك اياهم. انا من افضل. شوف هو الكادر ديالي شنو داير ليا. لا يعني هاي بالبداية. شوف هذا وين كاين فرق. لا كاين فرق. طبعا طبعا. وانا ما غاديش نحطها هنا. لا لا بالغرفة، بس انا لا ماشي بالغرفة. غنحطها فوق هاد. خليها فوق هذا بس. ما شاء الله، شوف من لبسه كيفاش جاك خطير. طبعا وعلى قدك ذوق خطير خرافي. صحيح فعلا. يعني انا هاي الشغلات تعجبني التيشيرتات هون. اصلا انت ما كانوش عندك، هو اصلا مسكين والله ما كانوش عنده بزاف الحوايج، انا اللي خديت ليه. يعني كنقول ليه اشتري، بصراحة عندهم ماركات في المانيا ارخص من تركيا ومن المغرب. كيقول لي انا نشري لك انت احسن من ما ياخذ راسو. ايه انت بنت تلبسين تغيرين، بالنسبة لي لا، حتى انت نحبك تلبس تكون ديما top وديما فرحان. حبيبي شكرا لك حبيبي بزاف، حبيبه قلبي. بالصحة. عجبك بعدا الصورة خطيرة. يجنن يجنن يجنن. المهم البنات الفيديو غادي يسالي هنايا. عجبوه الهدايا وعجبت الصورة بزاف، وكنبغي نقول لكم شكرا بزاف، وشكرا على التفاعل ديالكم ديال الفيديوهات، وشكرا على التعليقات زوينة، وشكرا على الاشتراك ديالكم في القناة. كنبغي نقول لكم كنحبكم بزاف، ويا ربي يخليكم لي، وانا اي خطوة كنزيدها بالفضل ديالكم. وشكرا بزاف، و bye bye.